نخدموا فرد بلاصه. انت واحمد تخدموا فرد بلاصه. ماهر جارنا، ولد الحومه، معناتها مش بعيد. غادي déjà ديما قهوتي غادي كسبها. فهمتك. نشوفوا ساعة الفيديو اللي تشارت والناس الكل شافتها، تراك يبعثوا لنا الفيديو. C'est la deuxième vidéo en fait. Il y en avait deux. فما deux personnes. Oui. كريم و un italien، هذايا مسكين راجل كبير ما يسمعش. طلياني هذا. ترى خلينا نرجعوا الفيديو من الاول ترى. على كمان اللي تشوف فيه déjà اللي شادد في الكرهبه لابس ال bleu. اي. C'est un vieux italien عايش هنا في تونس، هو صاحبه. ما يسمعش وما يتكلمش. ما يسمعش. ما يسمعش وراجل كبير معناتها حتى من قدرته البدنية ضعيفة. وكان في الكرهبه خليه صاحبه وطلع ال cabinet نتاع طبيب في العمارة اللي قبلنا. وهو كان قاعد في الكرهبه والماء دزو حركوا الكرهبه نتاعو. بالخوف خرج من الكرهبه شدت في ال porte-bagages. هذيك كرهبته هو سالم. هذيك كرهبه صاحبه، هو كان في الكرهبه، صاحبه مش موجود، صاحبه في العمارة نتاع الطبيب الفوق محصور. فهمت، هو كان في الكرهبه والماء هزه هو والكرهبه. الماء هزه هو والكرهبه، جابوا حتىش ال partie نتاعنا نحن شفناه من فوق. فهمت. وهذاك اللي بالجين شكون؟ اللي بالجين ماهر. هذاك اللي بالجين ماهر، شنو اللي صار؟ ترى ماهر انت لهناش قاعد تعمل؟ تحب تشد؟ انا نحب نشده الطلياني معناها، هو ما فهمش خاطر ما يسمعش. اي déjà ما يسمعش. ما فهمنيش من الاول ما يسمعش. نحن لما خرجناه من بعد ذاك اللي بال blanc نصر الدين، هو لابس chemise blanche هذيك. نصر الدين ونزار نزار هاوين نزار بين زوج كراب. معناتها انتم ثلاثة قاعدين تحاولوا باش تجبدوا واحد يشد في واحد برا السلسلة. معناتها انتم عملتوا سلسلة بشرية؟ صارت répartition هي en fait كاينه متفاهمين عليها. نزار ونصر الدين وماهر مشاو له داروا بالكراب باش ما يهزهمش الماء، خاطرك تشوف فما موج تاع ماء الفوق، اللوطه ما فماش خاطر الكراب حاصرين الماء. احنا انتم وين لهنا؟ هما عرضونا من الشارع. لا نخدموا وقتها. في الشارع هذاك محصورين débloqué، شارع حبيب بورقيبة. كيس تونس احنا نقولوا في بحث قهوة المالوف. فين البوسطه نتاع باب صالح. معناتها في centre-ville هنا. كيس ليز directement للجر. فهمت. معناتها لا خاطر انا اللي باش العباد تفهم حجم الكارثة اللي صارت. معناتها مش في زنقه ولا في ولا دشره ولا حاجة، معناتها هذايا في نابل، مدينة كبيرة في قلب نابل، في artère كبير، في كياس كبير. معناتها كانت بداية كانت طريقه رئيسية هكايا. تصور انت شنو نجم يصير في واد في زنقه واد niveau نتاع الماء طلع d'un seul coup، كان من الاول يجري يشوفوا فيه الماء ما عادش زوج درجات نقولوا حتى للركبه. d'un seul coup المطر قويد والهواء قوي وطلع الماء مع بعضه. الكرهبه ولات تتحرك من بلاصتها، سمعنا حتى قلت له فما حس الحديد تاع تيتانيك هكاك اللي يقول زطاق معناتها تضرب. الكرهبه مربوطة porte-bagages نتاعي، نسمع في حس الحديد وقاعد يتقلع من بعضه، بعد الكرهبه تسيبت porte-bagages طار. فما خوف كبير، احنا بعد استعرفنا به لما حالة. هو لما حالة الفيديو الاخرى تاع كريم. هذا الفيديو شكون قاعد يصور هنا؟ l'appartement اللي مقابلنا. ماهر هذاك انت؟ ماهر في الاول هذاك. وانا اللي شد الولد. وين ماهر؟ خليت دكتور سنو وينك انت؟ وين وانا اللي جبته. وانت وراه. وراه شد. هذا كرهبة الطلياني هكا ولا؟ لا الكرهبة اللي ضربت ال poteau. هذه هزها الماء، هذه الكرهبة جملة. لا هي مش هزها الماء بركة، ضربت ال poteau اللي كان واقف فيه كريم. دي même pas كان يمشي فيها فهمت. معناتها 10 secondes à peine. هذه ضربت ال poteau اللي كان شاد فيه شكون؟ شاد فيه كريم الولد اللي ما جبدناه. هو كان شادد ال ابعدوا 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 ادخلوا ادخل ادخل يا سيف هيا كريم ادخلوا الاولاد ادخلوا يا كريم ادخل. صاحبي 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 استخلف في الكرهبه، كنت انت جيت موت راك. ادخل على الصاحب. en fait عنده كرهبته هذيك. هذاك هذاك معناتها انتم جبدتوه وما كانش تجبد هو. انت ماهر جبدته من هنا خد باش نفهموا بالكدا شنو اللي صار. انتم عاملين سلسلة من غاديك، انتم زوز شو كيفاش شدينوا غاديك سلسلة. شو انتم جبدتوه خد هذاك هو خرج قد من هنا، ومن بعديك السيد لازم يشوف من شنو منع، والكرهبه هذه جاية، والكرهبه هذه جاية directement. هاكم انتم مازلتوا قاعدين غاديك على جنب، وهو كان سي كريم في نفس ال poteau هذا. سي كريم يلزمو يظهر لي خلص عليكم قهوة على القيله، معناتها ما يشربكم قهوة. لا والله برافو الاولاد. ماذا؟ معناتها انتم بخلاف معناتها خرجتوا الطلياني، انتم ثلاثة وخرجتوا الطلياني وسامحني ما كيفاش، خاطر انتم ما كومش اصحاب معناتها ما تعرفوش معناتها بعضكم بالكدا، كيفاش فهمتوا معناتها؟ هو انا واحمد نخدموا فرد بوتيك معناتها. اي اما déjà bloqués ثميكه في وسط ال local، في وسط الحانوت، في وسط ال local. اي المطر من 10 تاع الصباح تصب non-stop، ما حبستش الجملة. اي ماضي ساعة ونص طلع ال niveau، ça y est سكرنا ال local وما عادش الماء بدا ولا داخل الداخل. فهمت. هابط déjà l'entrée principale نبلوكي في l'entrée باش الماء ما يزيدش. شوف في كرهبه البيضة ذيك وكريم تعدى بالكرهبه، طلعت نجري انطول من فوق نشوفوا يا هل ترى تعدى وين وصل يحبس واحدة منهم، طليت نلقاه في ال poteau هذيك شادت. هاي الكرهبه نتاعو تجبد فيه هذيك الكرهبه البيضاء، هو déjà كرهبته هذيك كرهبته البيضاء، كرهبته البيضاء partenaire هذيك كي ايس منها ولا نقز direct لل poteau، هو شد في ال poteau غاديك. طلعت نجري عندي دوك ريشيه ذوك زوز حده راهم نحلوا بهم في تيندا ونسكروهم هكا. صار حديد هذاك، شفت هذاك كيف شاد هذاك كان يدوروا به في فراك كان seconde كانت تترخف واحدة منهم تتملص مشو زوز ما عادش واحد. واضح. طلعت هزيتهم من الفوق premier étage وهبطت على l'accès نتاع العمارة. وانت وين؟ اخرى معايا ورايا. وانت ما؟ انا en fait سبقتهم خاطر نصور بال live في التليفون نتاعي. تصور في تعمل في story وقتها انت لاهي. الدنيا ماكله بعضها وانت تعمل. لا صار لي masse في راسي ما عرفتش نجم نتحرك نعمل حتى شيء، وليت نتكلم نقول باش نعمل لك نغزر له الراجل شاد التليفون هكا نغزر له باش يموت، وجهه ما عادش فيه دم، ال force نتاع يدي بدات تضعف باش يسيب، هو بيده ما عادش قادر، الماء قوي يدز فيه. تو تحكي على كريم ولا على الطلياني هذاك؟ نحكي على كريم الطلياني تسمى situation ça va لاباس. الطلياني طاح شوية الماء. طاح زقنا في الماء c'est vrai mais لاباس par rapport لكريم، كريم 10 secondes كانت تفصل ما بين حياته وموته. واضح. كان.